السلام عليكم. اليوم غادي نحضر معكم هاد mini cakes كيجيو رائعين ب crème pâtissière والفواكه. بالنسبة للمقادير غادي نحتاج جوج البيضات كيكونوا بحرارة المطبخ، وانا هنايا استعملت السكر غير كاس صغير. بالنسبة للسكر كيبقى على حسب الذوق، وزيت la vanille. وغادي نخلط مزيان هاد البيضات مع السكر حتى ما يبقاش ال couleur ديالو هيداك صفيفار، حتى كيبيض شوية. نتوما كتشوفوا اللون ديالو كيفاش رجع. دابا غادي نزيد الزيت. الزيت كنزيد غير شوية بشوية، ماشي دفعه واحدة. غنزيد دابا دانون بنكهه الفواكه، فريسة والبنان والخوخ والتشين، المهم مخلط. وغنزيد قبيصه د الملاح. دابا غادي نضيف الطحين وخميره الحلوى، غادي نزيدو مع بعضيتو. غادي نغربل الطحين بطبيعة الحال، ضروري الطحين كيتغربل، كنعملو في الغربال حتى ديك الخميره غادي نغربلها معاهم مع الطحين. وصافي القوام بحال قوام الكيك عادي وصافي، ما كيكونش جاري باش ما كتسحش معنا، ما كيخرجش العجينة من هاد القوالب. بالنسبة انا غنستعمل هاد القوالب السيليكون، وما كيكونش عاود ثقيل، الخليط ثقيل، الكيك بحال الكيك عادي وصافي. بالنسبة لهاد القوالب هادو ما كندهنهمش حيت ما كيلصقوش، القوالب السيليكون معروفين ما كيلصقوش. وغادي نعمرها هيدا بالمعلقه، ما كنعمرهمش حتى كنفيطهم حيتاش معروف على الكيك كيتضاعف الحجم ديالو باش ما تفيطناش من هاد القوالب هادوما. وصافي من بعد ما غنسالي غادي ندخلهم من الفران يطيبوا على حرارة متوسطه. بالنسبة للفرن اي وحده كتعرف الفرن ديالها كيفاش كطيب فيه الكيك. بالنسبة لهادوما بحال اللي عطيب الكيك عادي وصافي. من بعد ما خرجتهم من الفران هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجيو محمرين وكيجيو مزيونين. نتوما كتشوفوا هاد القوالب ما كيلصقوش، وهنا انا كنحيدهم هما باقين سخونين. نتوما كتشوفوا الربو كيطلع منهم. صافي كنحيدهم بكل سهولة هيدا. وغنعمل لهم crème pâtissière. Crème pâtissière سبق لي حضرتها معاكم في فيديوهات السابقين، اللي بغيتو الطريقة رجعوا تشوفوا الفيديو. ما بغيتش نصورها معاكم باش ما يجيش الفيديو طويل ونبقى كل نهار كنعاود نفس الحاجة، فقلت بلاش. صافي غنعمر ديك الحفيره هيداك ب crème pâtissière. وبالنسبة للكريمه كنعملوها هي باقا سخونة، ماشي حتى كتبرد، كنعملها هي باقا جارية شوية باش على هاد mini cake تما كتعقد. وبالنسبة للفواكه انا استعملت اللي عندي موجود، اي وحده عندها اللي عندها الفواكه موجودة في الدار تستعملها. انا هنايا كان عندي شوية الفريسه والبنان والتفاحه والمندالين. المهم ما كيحتاجوش بزاف، غير واحد البنانه ولا هذاك كتغطي واحد، ملي كتقطعهم هيدا كتعطي واحد الكمية لا باس بها. المهم بغيتو تستعملوا الكيوي، المهم اللي توفر عندكم في الدار، اي حاجة توفرت كيجيو هيدا. مرة الواحد كيبغي يفرح وليداتو، كتبغي تعمل شي حاجة مبدله وبحاجة بسيطة نفرحوا بها وليداتنا، علاش لا. صافي كنبقى نستف ديك الفواكه هيداك فوق ديك الكريمة كما كتشوفوا. وهنايا غنعمل واحد المعلقة د ال nappage، غادي نخلطها شوية باش تتطلق، وغندهن بها هاد الفواكه هيدا باش ما كيكحالوش، وكنعطيهم واحد اللمعة مزيونه من فوق هيدا كما كتشوفوا كيبقاو ديك الفواكه كيبرقوا. وزيدت انا زينتهم بهاد حبيبه الشوكولاتة هيداك. وصافي هذا هو الشكل النهائي د mini cake ديالي. كنتمنى يعجبكم، وما تنساوناش بالاشتراك في القناة باش يوصلكم كل ما هو جديد. ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.